هاد الفلوس غادي نعاون بهم الناس اللي ماتوا ليهم بواتهم. الزلزال آه. في الزلزال. تبارك الله على السي ياسير ولدي، ها هو بغى يساهم حتى هو بفلوس الصنيديقه ديالو. عنده راه تقريبا جمع شي 300 درهم وقال لي يا بابا نعاونوا بها الناس، دوك الدراري مساكن اللي ماتوا لهم بواتهم في الزلزال. وهذه هي مبادرة من طرف الدراري الصغار باش يبقى عندهم حب تضامن ونربيو فيهم. هذا درس يتعلموه كاع الابناء ديال المغرب، والحمد لله راه كاين، ماشي ما كاينش، غير نزيدو نعطيهم دروس ديال باش ان شاء الله يكبر عندهم الحس ديال التضامن كما كتشوفوا بحال ما هكايا. والله يرحم الشهداء. ومن هذا المنبر تنقول اللي قدر يساعد يساعد بالقليل بالكثير، وتبارك الله على الجميع. وهذا هو المغرب اللي بغينا. الله يحفظكم.